عسلامة. أنا مروة اللي عملت لو جروب ريجيم كيتو تونيزي. أنا بديت أو ديبي بديت عندي صافي 3 ans هكاكا. سمعت على الريجيم. هكا شفتو فما شكون نحكي عليه والكل. دونك عملت دي ريشيرش نتاعي، عرفت شنو معناتها لو ريجيم كيتو، شنو ناخدو منه، شنو لو فينومين الكل، شنو معناتها وشنو ناكلو شنو ما ناكلوش. وبديت ودخلت في دي جروب، فما جروب كنديان، فما جروب هكا جو كخوا دي فرونسي، فما جروب زادا مصري. بديت هكا ناخذ منهم دي زيدي كومون جو كومبوز البلان نتاعي، شنو نحط فيه شنو ما نحطش. مي وقتها لقيت هكا دي ديفيكولتي باش نلقى لي كومبوزون اللي هما يحطوهم. باغ اكزومبل في الكندا عندهم برشا دي برودوي كيتو، تلقى فارين كيتو، تلقى برشا حاجات انا ما نلقاهمش في تونس. دونك سي بور سيت ريزون جاتني الفكره باش نعمل لو جروب جوست بور بارطاجي ليدي et surtout pour partager les plats اللي نعملهم في الريجيم، ونشوف كان فما دوطخ بيرسون يعملوا في الريجيم كيفي. دونك اون بارطاج ليدي وناخذ فكره اليوم انا من عنده وهو ياخذ فكره برودوي كان من عندي. فوالا سي كوم سا معناتها جات ليدي. مانيش نوتريسيونيست، ما عنديش دبلوم في الحكايه، جو سوي انجينيور ان انفورماتيك. مي هكا افيك دي ريشيرش وكل بديت نعمل في لي بلان تاعي ونهبط في الجروب. بديت من الاول انا هكا كيلكوزان نتفكر هكا نادره، حسيت وحدنا في الجروب نهبطوا لي بلان تاعنا، انا غدوه نطيب فطور هي غدوه طيب فطوري. وهكاكا كانت كيفاش بدات الفكره. ووقتها نتفكر في الشهر الاول طيحت بالكدا، طيحت ممكن 9 11 كيلو. دونك شديت صحيح بالكدا وكملت، وبدا الجروب يكبر بشويه بشويه وبدينا ببعضنا. هكا مره انا البوا نتاعي يقعد ستابل، مره نرجع ننقص هكاكا نشجعوا بعضنا والكل. فكره محليها ياسر محليها، وكبر الجروب وكبرت الفكره. وكله من غرام، معناتها بدا غرام. انا ياسر مغرومه بالطياب، مغرومه هكا لاغ نقول انا دو كيفاش تعمل البلان تاعك، كيفاش تعمل عليه جو، كيفاش تشيخ عليه. وكيما نقولوا نحنا ناكلوا شطر الماكله بعينينا معناها. فوالا سيتي كوم سا معناتها ليدي اي كوم سا كبر الجروب وولينا برشا في الجروب نتبعوا في بعضنا الكل. دونك جيت اليوم باش نحكي خاطر ما نخرجش برشا، ما نعملش دي فيديو وكل. فما معانا معناتها اللي مغروم كيما خالد كيما فؤاد زادا يعمل لي فيديو لي ديريكت وكل. مي دوغينافون باش نولي ان شاء الله نعمل لكم هكا كيلكو فيديو. دونك اليوم باش نحكي لكم انا على لو فينومين دو ريجيم كيتو. شنو هو لو ريجيم كيتو، شنو ناكلو شنو ما ناكلوش. برشا حكاو فيه قبلي وهبطت انا برشا زاده دي زارتيكل وكلنا هبطنا شنو هو لو ريجيم كيتو وشنو هي المسموح وشنو الممنوع. مي مالوغوزمون ديما تلقى هكا مال باش توصل المعلومه، سورتو ديما معانا جدد والكل. دونك ديما نفس السؤال هو يتعاود. بون جو في فيغ الفيديو هذايا، ممكن باش نحطوه في كوم انونس اللي يدخل يسمع شنو هو لو ريجيم كيتو. دونك لو ريجيم كيتو هو سي ان فينومين، هو البدن دابيتود يحرق السكر باش يعمل انرجي. دونك بالريجيم كيتو باش يتبدل الحكايه، البدن باش يولي يحرق دهون، باش يذوب دهون وباش يعطي انرجي. دونك الانرجي نتاعنا باش تولي تجي من الدهون، ما عادش باش تجي من السكر. دونك باش نبدلوا برشا مش برشا، هو فايت راه هي افكار مغلوطه شويه على الريجيم كيتو. كيف تقول انت راه الريجيم كيتو يعتمد على باز على الدهون، يستخيلوا لي الريجيم كيتو كله زيوت وشحومات وماكله قويه والكل، الوغ كو سي با لو كا. خاطر في الريجيم كيتو باش نبدلوا نحنا الزيوت اللي مازالين نستعملوهم، كيف اللي نستعملوهم في المقلي باغ اكزومبل، زيوت المهدرجه، لي مارغرين اللي ناخذوهم من نحنا للزبده والكل، باش نبدلوهم بزيوت صحيه حيوانيه. كيف ما باغ اكزومبل زيت الزيتونه. كيف نحنا في تونس ما نستعملوش برشا السمن، دونك في مصر يستعملوا برشا السمنه البلدي وكل، نحنا لا.
دونك باش نستعمل كيما قلنا زيت الزيتونه، زيت جوز الهند مش متوفر برشا عندنا. وانا بيرسونيلمون جوسكا مينون عندي 3 ans في الكيتو، مره كيتو كلاسيك مره كيتو نورمال، وجامي استعملت زيت جوز الهند. فما الزبده العربي اللي ناخذوها من عند اللبان، وفما الزبده ديليز فيتالي ناتيلي، هذوكم كلهم دوريجين انيمال، هذوكم كلهم راهم زيوت كيتونيه، معناتها زبده كيتونيه. دونك هذوما هما الدهون اللي باش ناخذوهم، وباش تكون الكميه مش كيف ما اللي قاعد يتداول، راهو الكميه باش تكون كميه معقوله تاع 5 كويير باغ جور باغ اكزومبل، سي با فريمون غران شوز. انت كي باش تعمل البول دو سالاد باش تحط فيها زيت زيتونه، باش تعمل سوب باش تحط فيها كيف كيف زيت زيتونه، باش تعمل اومليت باش تعمل غريات تعملوا في زبده، هذاك هو لو ريجيم كيتو. دونك فوالا، دونك كيما حكينا الريجيم كيتو هو باش انت تاكل ماكلتك فيها اكثر دهون واقل كربوهيدرات. وش معناها كربوهيدرات؟ هي الكلمه اللي برشا يسالوا عليها. كربوهيدرات هي النشويات اللي تكون موجوده في برشا حاجات، موجوده في الخبز، في المقارونه، موجوده في الغله، في الخضره. مي هما انواع تاع الكربوهيدرات، معناتها فما كربوهيدرات نحن حشنا بهم اللي هما فيهم البورسنتاج تكون صغيره في الخضره مثلا، الكربوهيدرات نتاعها تكون شويه، هذيك نحن اللي حشنا بها. نحن حشنا في الريجيم كيتو 20 غرام من كربوهيدرات يكونوا متوفرين وجايين من خضر ورقيه. دونك حكينا نحن بدينا توا في الريجيم، قلنا لو ريجيم كيتو لازمو دهون اللي هو زبده عربي، والا زبده هذوكم الزبده الحيوانيه نتاعنا، والا زيت زيتونه، والا زيت نواه كوكو، والا فما زيت الافوكادو ما عندناش زبده في تونس. هذوكم الكل كوم اون بروميير بارتي. البارتي الثانيه هما الكربوهيدرات اللي تجينا من الخضروات، الخضر الورقيه، القراع الاخضر، نجمو نلخصوها نقولوا دوسكي اخضر في الخضر. باهي، و تويكا باش نتعداو البروتيين اللي هو يجينا نلقاوه في اللحم، في العظم، في لي فروي سيك باغ اكزومبل، نلقاو فيهم اون بورسنتاج من البروتيين. دونك نحنا باش نحكيو تويكا شنيا ناخذو في البروتيين. اي نوع نتاع اللحم راهو مسموح في الريجيم كيتو، لي فروي مير، اللحم البقري، اللحم العلوش، الدجاج، الداند، كله مسموح في الريجيم كيتو. اللحوم المصنعه كيما لي سوسيس، كيما السلامي، كيما لي جامبون، هما راهم موجودين في الريجيم كيتو. فما نوع معين من الريجيم كيتو اسمه لو ريجيم كيتو، لو ديرتي كيتو، هو هذا يكون فيه اللحوم المصنعه، زاد يكون مش بكميه كبيره على خاطر هما فيهم النشا، اون بليس دو سا ماهمش صحيين. ونحن كيفاش نعملوا ريجيم؟ لازم الريجيم نتاعنا يحفزنا باش ناكلوا صحي اكثر، مش اعمل ريجيم جوست باش تضعفك هاو دوم والكل. دونك ابعدوا منهم، راهم ماهمش صحيين. نحن باش نعملوا ريجيم باش نحسنوا صحتنا، الصحه نتاعنا باش نحسنوها. دونك نهربوا من اللحوم المصنعه، مش كان في الريجيم كيتو معناتها اون جينيرال في حياتنا اون جينيرال نهربوا من اللحوم المصنعه، سورتو اللي عنده صغيرات والكل ونعرفوهم يحبوا الحاجات هذوما لي شيبس والكل واللحوم المصنعه، نهربوا على الحكايه هذيا باش صغيراتنا زاده ما يستنسوش بهم، واللي انت ما تسنسوش ما تدخلوش لدارك ما يستنسوش بيه الصح. دونك فوالا، هذا قلنا حشنا بالدهون، حشنا باللي بروتين اي نوع نتاع اللحم، والعظم بيان سور هذاك حاجه بازيك في الريجيم كيتو، والخضره اللي هي الخضر الورقيه تو سكي اخضر، معناتها سي تري تري سامبل. هذايا لو ريجيم كيتو. الحاجات الكربوهيدرات نتاعها عاليه، كيف ما البقول، كيف ما الحاجات اللي تتعمل من القمح ومن الشعير باغ اكزومبل الفارينه، منين باش نخرجوها؟ باش نخرجوها من القمح ونخرجوها باش تولي فارينه، هذوكم كلهم سي انتردي في الريجيم كيتو. اي حاجه الكرب نتاعها عالي راهي ممنوعه. معناتها باش نحكيو نحن على الكسكسي هونيا، باش نحكيو على المقارونه، باش نحكيو على الخبز، اي نوع نتاع خبز صوف لي بان كيتو اللي نحن نعملوهم بفارينه اللوز، بفارينه جوز الهند، نعملوهم بفارينه الجلجلان باغ اكزومبل، هذوكم نحن نعملوهم في الدار
وهذوكم نستعملوهم كيما للريجيم كيتو. مي اي نوع متاع خبز اخر راهو ماهوش كيتو. دونك فارينة، خبز، حلويات، مقرونه، هذوكم الكل ماهمش كيتو. دونك في الكيتو شنو باش تاكل كيما حكينا؟ هذوكم الكلهم باش تاكلهم باش تجي تعمل البلا نتاعك. البلا تحط فيه اون بورسيون نتاع بروتين، سالاد، تعمل سوب نتاع خضار ورقيه فيها سبناخ وسلق ومعدنوس وقرع اخضر وفيها دجاج والا دي ترانش ديسكالوب والا شويه لحم مفروم، وتحط مثلا تعمل اومليت صغرونه والا عظمه والا عظمتين، تشكل الطبق نتاعك يكون كيتو وانتي ما تحسش فيه اللي برشا دهون، ما هو فيه دهون. كيفاش الدهون؟ باش تحط مغرفه باغ اكزومبل في زيت زيت زيتونه في السلطه نتاعك، باش تشوي اللحم نتاعك في الزبده، باش تعمل مغرفه باغ اكزومبل مغرفتين زيت في السوب نتاعك. فما عندنا برشا انواع تاع سوب في الجروب، معناتها جوست تحط سوب في الباغ دو ريشيرش تخرجك في الجروب تلقى برشا دي انواع نتاع دي سوب. Voilà, c'est ça le régime keto. Comment on fait pour composer le plat interne? C'est très simple. كما حكينا لو ريجيم كيتو هو باش يطلع، باش يحفز البدن يحرق دهون بالدهون اللي انت تاخذها. الدهون المخزنه في البدن تتحرق بالدهون اللي انت تاخذها، تعطي طاقه في البدن تستعملها انت الطاقه نتاعك. اون بلوس دو لو ريجيم كيتو ما يخليش الهرمون نتاع الانسولين يطلع باش ما يتعطلش باش ما يعطلش الحرق نتاع الدهون، خاطر كيف يطلع الهرمون نتاع الانسولين باش تصير عمليه تخزين الدهون في البدن. لو ريجيم كيتو ناكلوا فيه حاجات ما تخليش هرمون الانسولين يطلع، ما نحفزوش هرمون الانسولين في البدن باش نحن البدن نتاعنا يحرق دهون وما يخزنش دهون. دونك هذا هو طول لو فينومين. دونك سي بيان سا، سي تري سامبل. باش يولي البدن نتاعنا يدخل في حاله الكيتوسيز اللي هي تحفز البدن يحرق دهون بالدهون هذيك. باش فما اجسام كيتونيه هي اللي تخلي البدن يحرق دهون، ان بون بورسنتاج نتاع دهون. فوالا سي سا تو لو فينومين. مي في الريجيم كيتو لازمكم تعرفوا اللي كل عبد راهو عنده احتياج معين. انا قاعده نهبط لكم في دي ديفي، اما راهو لي ديفي تنجم انت تبدلهم احتياجات بدنك الخاصه بيك، اللي هي تتبدل بالعمر، تتبدل بالميزان، تتبدل بالطول، تتبدل بالنشاط اليومي نتاعك. هذم كلهم فما ابليكاسيون تري سامبل حطيت لكم انا ديجا دي اكسبليكاسيون واضحه بالكدا كيفاش انتوما تستعملوها. دونك تدخل لابليكاسيون تحط انت عمرك ونشاطك اليومي نتاعك وطولك وميزانك الحالي، ويعطيك هو قداش انت تستحق من غرام دهون وقداش تستحق من غرام بروتين وقداش تستحق من غرام كربوهيدرات، اللي هو 20 غرام للناس الكل معناتها. اما البروتين والدهون تتبدل من شخص لشخص. انا شنو نعمل؟ قاعده نحاول نبدل ونغير في معناتها الحاجات هذوما، البوا والميزان والطول والعمر، ونلقى حاجه تنجم تمشي مع العباد الكل. هذاك كيفاش قاعده نهبط لكم في الديفي. مي انتوما تنجموا تدخلوا لابليكاسيون وتزيدوا، هو باش يكون الفرق بيني وبينك مثلا انك تزيد والا تنقص مغرفه زيت زيتونه باغ اكزومبل، والا تزيد 20 والا 30 غرام في البروتين كي تبدا انت تترينا وعندك مسكل باش تبنيهم والكل. دونك لازمك تزيد شويه في البروتين. هذوما الكل فما ابليكاسيون تري سامبل ا يوتيليزي، حطيتها لكم معناتها قبل. هذه ليان سور انترنت، وفما ابليكاسيون فات سيكريت اللي انت تنجم تستعملها باش هي تتبعك وتقول لك شنو مازال اون غرام لبدك باش تزيدو من البروتين، وشنو مازالك باش تزيد، شنو ناقصك باغ اكزومبل في الدهون، وتتبع بها بالكدا وتولي ديما تولي سهله باش تستعملها. فهمت؟ لين تتعود وتولي تحسب وحدك تا با بوزوان باش تستعمل لا ابليكاسيون لحتى شيء. اوتر شوز اللي عنده
اي مرض مزمن، اللي عنده اي قلق، اللي عنده حساسيه، والا اللي مش فاهم لوريجين كيتو، راهو سي با سامبل، امشي للنيوتريسيونيست. عندنا دي نيوتريسيونيست في البلاد، اي سورتو كو برشا ولاو يستعملوا لوريجين كيتو. نعرف باغ اكزومبل برشا طب ديجا انا لو كنت معناتها عندهم باسيونت وعندي كلهم عندهم معناتها فيش قبل كيف انا شنو بعد دو غروسيس ودو سيزاريان زدت بالكدا في البوا، اي دوبوي بديت نحارب فك البوا اللي زدتو هما 20 كيلو معناها ولا 25 كيلو، بديت نحارب فيهم. كل مره الطب الكل مشيت لهم في تونس، مشيت للاميره عسكر، مشيت لهدى سعيد، مشيت زبير شاطر، مشيت لهم الكل ونقص عندهم معناها تبارك الله عليهم هما كفاءات. دونك نقص عندهم، انا ما نداومش على خاطر ما نحبش الريستريكسيون في الماكله، ما نحبش نقعد ناكل سلطه ولا بروتين، ما نجمش. دونك لو ريجيم كيتو هو اللي مشى معايا. وتويكا انا جو سوي سيغ اللي برشا طب نتاعنا يخدموا بهم. فما امير عسكري وهدى سعيد جو كخوا زوز يخدموا باللو ريجيم كيتو. تنجموا نتوما فو فيزيتي لي دو نوتريسيونيست وتعملوا نتوما حتى باش تعملوا حتى تنجموا تعملوا بيلان وحدكم وتتبعوا رواحكم وتشوفوا شنو انتم اللي تبدل في بدنكم وتعملوا سويفي لرواحكم، ولا تعملوا مع نوتريسيونيست اي سورتو اللي عنده امراض مزمنه، اللي عنده قلب، اللي عنده. ما تعملش حتى ريجيم وحدك، لازمك طبيب اللي انت اون بون سونتي تنجم تعمل الاناليز نتاعك وتاخذ. نحن في الجروب اون فو بارتاج دي زيدي دو بلا، نقولوا لكم هو اللي لوريجين كيتو ولا معناتها معروف على شال انترناسيونال، معناتها الناس الكل تعرفوا. نحنا نعرفوا شنو هو لو ريجيم، والناس اللي عملته تعرف شنو هو لو ريجيم. عباد اكسبيريمونتي في الريجيم ومشي معاها الريجيم، قاعده تحب تعطيكم نتوما افكار تاع دي بلا. نحنا ناس مغرومين، انا واحده من الناس مغرومه برشا بالتصنيف والتطيب، دونك عندي برشا دي زيدي نحب نوريهم لكم، نحب نوريكم. باغ اكزومبل شربة البروكلو، انا كيكا قاعده نهار طلعت لي الحكايه عملتها. جيت شربة اسمها شربة بروكلو، ما عندناش لا في الكوجينه التونسيه نتاعنا، لا عندنا لا سمعت بها قبل. ما جات حاجه كيتونيه مزيانه، الناس كلها تو شيخ عليها في الجروب. عملنا بيتزا كيتو، عملنا برشا حاجات عملناهم في الجروب حتى توا يستعملوا فيهم في دوتر ريجيم. في اللو كارب برشا صحاب يعملوا لو كارب، يعملوا بيتزا يحبوها برشا، البيتزا نتاع الريجيم كيتو اللي هي الباز نتاعهم لوطا البروكلو بدعنا بيه، عملنا بيه كل شيء. دونك فوالا هكاك جات الافكار وكبر الجروب وكبرنا بيكم وكبرتوا معانا. دونك جوست انا جيت باش نقول لكم شنيا لو ريجيم كيتو، شنيا تاكلوا شنيا ما تاكلوش الجدد، وكيف تشكل الطبق نتاعك. اي سورتو نحب ناكد على اللي عنده مرض، اللي عنده مرض مزمن، اللي عنده القلب، اللي عنده وجيعه في بلاصه، يمشي للطبيب ويتبع مع طبيب. لي نوتريسيونيست نتاعنا في تونس كفاءات تبارك الله عليهم. قل له انت راني انا نحب نعمل ريجيم كيتو وراه عجبني، وراه نحب ناكل في اللوز، وراه نحب الفاكهه نحب ناكلهم، ونحب محروم منهم في دوطخ ريجيم، نحب ناكلهم في الريجيم كيتو. وهو شوفوا شنو يقول لك، كاين يمشي معاك يعطيهولك، سينو ينجم يعطيك حاجه قريبه معناتها. فوالا سي سا. وحبيت زاده نقول لكم تشربوا برشا ماء، تشربوا الماء بالكدا، تسهلوا على بدنكم عمليه الحرق والهيدراتاسيون تاع البدن والبو. راهو الماء تري تري امبورطون. ما تنساوش زاده تاخذوا في الليل مغنيسيوم، مغنيسيوم 400 غرام لا نوي، تاخذوا هكا الكومبليمون تاعكم حربوشه تشربوها في الليل، سهله برشا. اللي من الاول اللي عنده وجيعة راس وقلق والكيتو فلو والكل يعمل كاس ماء فيه هو اسمه الكيتو المحلول الكيتوني. تعملوا كاس ماء فيه مغرفه ملح، فيه مغرفه خل عضوي تاخذوه من الفارماسي، مش الخل التفاح ناخذوه من لي غراس سورفاس نفوحوا بهم السلطه، نو خل تاخذوه من لي فارماسي. تاخذوه وتحطوا زاده مغرفه ملح بيوسيل، سي تري امبورطون. ملح طبيعي للبدن، خاطر في الريجيم كيتو البدن ينقص برشا برشا املاح، سورتو بيريود الاولى اللي عنده ريتونسيون ولا غيره كلهم ينقص البدن منه برشا ماء وينقص معاه برشا املاح.
دونك سيل فو بلاي متنساوش الماء الشماء، تاخذوا الكومبليمون تاعكم مغنيسيوم والمحلول الكيتوني اي سورتو البيريود الاولى. شنيا اخر باش نحكي لكم؟ دونك باش نحكي لكم اللي نحنا زاده في الجروب عندنا دي ديفي بريسك شاك موا نعملوا ديفي. انا من الاول بدات الحكايه في الجروب اللي ديفي ونحبهم برشا، مغرومه بهم، نقعد برشا نعمل لكم لي كالكول كيفاش باش تجي حاجه تمشي بريسك مع الناس الكل. دونك توا زاده ولاو معايا البنات يخدموا معايا لي ديفي، يعطيهم الصحه. ونحب كما نقولوا من المنبر هذا باش نحيي لي زادمين معايا، باش نحيي لي زادمين. نبداو بالقدم معايا بالكل، فؤاد، نبداو امل معايا قديمه زاده، وناخذوا خالد، ناخذوا سناء، رفقه، منال، انتم ما تعرفوها ماما ريان، ورفقه تعرفوها باحمد حموده. ونحب زاده نشكر هاجر، نحب نشكر امل زاده صاحبتنا امل حميدي، برشا كانوا معانا زاده اميمه اللي مازالوا معايا نكمل نزيد نشكرهم. نشكروا كما قلنا خالد، باش ما ننساش حد هاجر، مروه، هذوما كلهم دي زادمين معانا في الجروب فريمون ياسر متربين وكل شيء. صدقوني سو سون دي بينيفول يخدموا معانا جوست باش انتم ترتاحوا ويرتاحوكم بافكار نتاع اطباق، يفسروا لكم، ينحيوا الغموض على بوكو دي بوين في الريجيم. اللي يقول لك انا مثلا كيتو فلو، ولا اللي يقول لك عاود فسر لي شنو هي الكيتو، وهذاك كيتو وهذاك مش كيتو. قاعدين جوست يوضحوا لكم شنو هو المسموح شنو هو الممنوع في الريجيم كيتو، وواقفين على اسئلتكم الكل وبصدر رحب وبمحبه كبيره وبتربيه وباخلاق وكلكم تعرفوهم الكل. نحب نشكرهم برشا برشا، نحبهم برشا ونعزهم برشا، وليت بيناتنا عشره بالحق، صحاب اللي بالنسبه لي انا. وان شاء الله حتى كي يجي معنا ادمينات اخرين اتاو يعرفوا المحبه والجروب اللي نحنا مع بعضنا باش نقدموا لكم المعلومه، وباش نحنا زاده معناتها في بارتي اخرى نكملوا معاكم ونواصلوا. كما تعرفوا في الريجيم تطلع وتهبط في البوا، pour garder le même poids c'est très difficile، اكثر من انك تضعف. انا ضعفت برشا من الاول، نحيت 24 كيلو، وصلت بريسك الوزن المثالي. قعدت هكا نطلع 3 كيلو نهبط 3 كيلو، مي جو تروف ديفيكولتي بيريود جات باش نقعد ستابل في البوا، وبالجروب نتشجع، وكان زدت شويه نعاود ننقصهم، وكان زدت ما ندخلش في هكا في تعاسه وفي ونتغشش ونقول لازم الكل. نعرف اللي ورايا الجروب باش نشجعوا بعضنا باش نعاود نقصهم الكيلو هذوك. كيما برشا منكم تو فما اللي معانا عنده 3 سنين ديما معانا يطلع يهبط في البوا، يحكينا على الاكسبيريونس نتاعو، ديما يجبد الاكسبيريونس نتاعو باش يشجع الجدد اللي معانا. دونك هذاك اش حبيت نحكي لكم اليوم، وحبيت نقول لكم واصلوا في الرجيم. اللي بداية ما يفرحش بالريزولتا نتاع 5 كيلو في الجمعة والكل يكمل الدوام، ينقب بالرقام وتكملوا وتوصلوا الريزولتا باهي برشا برشا. وما تردوش باش تسالوا اي كيستيون، حتى كانوا ديبيوتون ميسالش اسال لي كيستيون تتعلم. مي سورتو نحب نقول لكم حاجه، لي زانونس في الجروب لازمك انت تدخل الجروب، تمشي انونس بوطون انونس في الجروب، تشوف شنو هو معناتها الريجيم كيتو، تشوف لي زارتيكل اللي تعبنا عليهم وكتبناهم وهبطناهم، يلخصوا لك برشا حاجات باش انت تاخذ فكره اوليه على الريجيم، ومن بعد تجي تقول لنا اعطيني شنو هو معناها كلمه كارب باغ اكزومبل. هذا سؤال برشا يتسالوه بعد ما يقرا يفهموا شنيا الريجيم، بعد يقول لك شنو معناتها كارب، علاش برشا دهون، شنيا كميه الدهون اللي ناخذها. اما باش تجي من الاول تقول شو معناتها ريجيم كيتو، راه عندك لا ريبونس. وكان تعمل شويه ايفور وتقرا تسهل علينا باش اسئلتك من بعد تكون بيرتينونت ونجاوبوك انت وبرشا يستفيدوا منها. ونحب نقول لكم حاجه اخرى، دو بريفيرونس ما تحكيوش في الميسنجر، خاطر في الميسنجر vous parlez avec des personnes derrière
derrière les PC. Donc حاجة virtuelle ما تعرفوش شكون. Donc s'il vous plaît partagez pas les paroles avec des personnes في ماسنجر انت ما تعرفوش. خليو لي كيستيون تاعكم في الجروب. سي بور سيت ريزون هو جروب بريفي الناس الكل تحكي فيه. الناس انت تسال حاجه الريبونس هذيك تنفع برشا عباد اخرين. نجم تكون حتى حاجه انت تقول نو سي دو نيمبورت كوا خلينا نسالها في البريفي لا تنفع برشا لي اخرين. Donc, s'il vous plaît, n'hésitez pas de poser les questions في الجروب. اللي طيب حتى عظمه ميساش هبطها في الجروب وقولوا لك نحن راهو عظمه شويه عليك، زيد برودو، زيد خضره، زيد بروتين، راهو البدن باش يطلع الميسكل، سي تري امبورطون. دونك فوالا سي سا. هذاش حبيت نقول لكم اليوم. ان شاء الله نكون نافعه معناتها ولخصت وحكيت في برشا حكايات. ودونك فوالا سي تو سا. ونحب نقول لكم ان غران ميرسي على خاطركم كبرتوا معايا زاد الجروب وديما تدخلوا في صحابكم ولا الجروب محلاه بكم انتوما. دونك فوالا شنو نجم نزيد نحكي لكم اخر. دونك بوتيتر نحاولوا نوليو نعملوا نحكي باش عندنا انستغرام تاع لو جروب ريجيم كيتو. نهبط لكم اللين ان شاء الله ونوليو نمشيو للانستغرام باش نجم انا نهبط لكم دي ستوري خاطر جو تروف مال دو بارطاجي دي فيديو في الجروب باش نحكي لكم باغ اكزومبل نمشي غران سورفاس نلقى انا دي بون بلان نلقى باغ اكزومبل لافوكا هابط اون بروموسيون 4 دينار تبدا كعبه كبيره. دونك في الانستغرام نجم نهبط لكم دي ستوري سور لو شان في وانا قاعده نقضي نقول لكم يا جماعه راهو كل حاجه اون بروموسيون في البلاصه الفلانيه، راهو نلقى برشا في بيوسيل في البلاصه الفلانيه، راهو اللي قاعد يسال فيا على البيوسيل مش قاعد يلقى فيه في بلاصه راهو تلقاوه في بلاصه اللي قريبه لكم. دونك جو في فو بارطاجي الانستغرام باش انتوما تتبعوا لي ستوري ونكون انا ديما اجور معاكم موجوده اكثر في لي ستوري ونعطيكم لي بون بلان ان شاء الله بقدره ربي. دونك ان شاء الله دو طون ان طون نهبط لكم دي فيديو هكا فيهم يكونوا قصار ويكونوا فيهم دي زانفورماسيون سورتو لي جدد. حاجه واحده باش نكمل نزيد نحكي لكم عليها الفرق بين الريجيم كيتو كلاسيك والريجيم كيتو نورمال. لو ريجيم كيتو كلاسيك فيه 3 حاجات، فيه دهون، فيه بروتين، فيه خضار ورقيه وقرع اخضر وباذنجان وهذوكم والافوكادو زاد تنجم تاخذوا. لو ريجيم كيتو كلاسيك معناتها فيه ريستريكسيون ما تاخذش فيه كان هذوما 3. لو ريجيم كيتو نورمال باش تنجم تزيد تاخذ معاه لي فروي سيك اللي نعرفوهم وتاخذ معاه الجبونات وان بلوس دو سا تاخذ لي كريم فريش باغ اكزومبل. اما ديما ما تكثرش تاخذ حسب الاحتياجات اليوميه نتاعك. دونك كي باش تحسبها باش تلقى بريسك 30 غرام باغ جور فروي سيك با بلوس اي اوسي 30 50 غرام جبن با بلوس باغ جور. للناس للناس اللي تسال فرق بين كيتو كلاسيك وفرق بين الكيتو العادي. اكثر كيستيون قاعده تجينا عليها دي كومونتير، اكثر حكايه قاعده تجينا عليها دي كيستيون اي دي بوبليكاسيون. نيزيتي با دو بارطاجي فو بلا سور لو جروب. تفرحونا برشا وفرحانين بيكم والجروب كبر بيكم. محليكم ومحليكم اوسي لي زادمين. ربي يبارك لكم وان شاء الله ديما صحاب وديما وخيان. وان شاء الله اللي عنده حتى 50 كيلو يوصل ينحيهم معانا بالدوان كما قلنا ويهبط بلاوات ونصلحوا له ويصلح لنا زايده. ديما كنا معرضين باش نغلطوا. واللي عنده اي مرض اي حاجه امشيوا للطب. طب تونس فريمون لا يعلى عليهم. وعندنا برشا لي نوتريسيونيست كيما حكيت لكم عطيتكم بوكو دي كيستيون دي نو تنجموا تمشيو لهم وكلهم ولاو يستعملوا في الريجيم كيتو سيغمون باش ينفعوكم برشا باش ياخذوكم لو بوا باش ياخذوكم لي ميزور نتوما الصحاح. وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل. نهاركم زين، نحبكم برشا. باي باي.